بس خلي اياها بعلاقة. اكلها هنا احسن. هالطماطم كلش صغيرة ما تفيد. اخذها ربيها على ايدك. طيب بيش؟ عمو هذا تمر بصراوي؟ اي من عشار معروفة. عم اريد مسواق هواي، ثلاجتنا متروسه علاجات، من قد العلاجات اللي ذاك اليوم فتحتها وقع مضمد. يعني بصل طلع خايس، قلت له راجعه رجعته، تقول لي بعد راجعه الا راجعه للقاعه زرعه. عم اريد طماطه رايجه حيل. اروج من هيك الا قليها لك. بش كده هذا؟ هذا بيش البرتقال؟ شو هاي اوراق مال المرشحات؟ كيلوين خيار، كيلوين بصل، دجاجه، فلفل، خضروات، تعالوا هنا اتغدى احسن. عم اريد مسواق بربع. هاك هاي خلك عضه. ها فلاح وصلت صورة حل التوبة باذنجانه، صار لك ساعة صافن عليها، تشتريها لو تطلع برا. البصل زين؟ اذا ما تبكي وانت تقطعها مرجوعه. عمو بروح ابيك بس هاي علاقة، ترس لي نص كيلو بصل حار ونص كيلو بصل بارد. خاف يصير طبق بالعلاقة. ها السؤال الاول تريك؟ اكيت لك؟ عمي عندكم بطيخ؟ شو هاي كرات قدم؟ اكو غير هذا الخيار؟ اي تلقاه خاتل ورا طماطه يستحي. عمي هذا ببيش؟ لا هذا ما ينوكل. عمي هذا انا ليش كله ذبلان؟ سهران الليل كله ويلي خيار. هذا ببيش؟ اكو محل بصفنا مش هم مضوقه.